Bonjour. Alors aujourd'hui, Inch'Allah, on va parler les cartes son professionnelles. Donc les cartes son professionnelles, comme vous savez déjà que la notion de carte son, c'est c'est l'interface qui permet de faire la prise de son et la reconstruction via le son, c'est-à-dire faire le in et le out. Alors, fait, la carte son professionnelle, en général, il y a plusieurs caractéristiques. Quand on parle de cartes son, déjà, quand on a appareil numérique, donc parmi les caractéristiques, شنو هي الفريكونس d'échantillonnage باش كتخدم le nombre de bits et le plus important c'est la latence. Alors c'est quoi la latence? La latence هذا problème غتكونوا déjà شفتوه مع مسيو الشرقاوي في البرو تولز. هو انه سيرتو ملي كنكون كنخدم في ملي كنكون كنخدم بلا ميوزيك بالكلافيمتر. انا غنشرح لكم بالضبط سي كوا هادشي. الكلافيمتر خصني اون فوا كون جو توش هو لو طون دو ريبوندر de la carte de son ما بين لا توش اللي كنديرها انا في الكلافيمتر وما بين الروتور اللي كيتعطاني انا او نيفو دو ما بين الروتور اللي كيتعطاني انا او نيفو دو كارت دو سون ديالي. Donc, en fait, les cartes de son, il y a énormément des types de cartes, des cartes externes, des cartes internes, etc. Donc, premièrement, je vais vous expliquer c'est quoi. Je vais vous expliquer c'est quoi. C'est quoi. C'est quoi clavimètre. Donc, en fin de compte, le clavimètre ou le clavimètre, bien sûr, entre midi. Le clavimètre, l'appareil, c'est comme ça, c'est comme un orgue. Il m'a un orgue réel avec une interface MIDI. Il m'a clavimètre. وهذا هو اللي كنديرو مع les logiciels tels que le Pro Tools, le Cubase, الادوب اوديشن اكسيتيرا. دونك فما كيتسمعش دونك في لورك وكنلعب به جميع انواع الموسيقى اللي كتكون. الوغ هنا كيتطرح واحد لو بروبليم فريمون ديال لاتونس. دونك خاصني ما بين فين نضرب لا توش حتى كترجع. فالوغ فهاد لي كارت دو سون بروفيسيونيل جوست غنديرو بتيت ريشيرش سور انترنت كارت سون بروفيسيونيل. دونك بغيت عطينا بزاف ديال لي تيب دو كارت دي كارت اكسترن. داكوغ هادو سون دي كارت اكسترن. دونك شنو كيدير كتكون البور ميدي ولا في يو اس بي 3.0 ولا هذا. دونك شنو كدير مثلا هنا كدير لونطري باش ندير بها لا بريز مثلا ديال الميكرو اكسيتيرا. دونك هنا لو ريغلاج ديالي كتنيميريزي بيان سور يو اس بي كتصيفط الانترفاس نيميريك. شيت لي انترفاس نيميريك مازال غنشوفو معاهم اكسيتيرا. مي اوليو داتشي كامل انا جو بريفير فير ايتودي واحد لا كارت سون راه ديجا كنت لحت لكم عليها انكم حاولوا تشوفوها اللي هي ديال لا سوسيتي دي جي غرام. D'accord. Il y a de la société DigiGram. Alors, la société la DigiGram, qui a des cartes son PCI, ce sont des cartes son internes qui ont fait le PC. Donc, ما كيتكونيكطاو لا بهذا لا بانترفاس يو اس بي لا شي حاجه. دونك يكونوا انتيغري. دونك vas-y. دونك هاد لي كارت سون انتيغري. دونك راه غادي نشوفوا هادي دي جي غرام كدير بزاف دابا الاي بي. دونك الاي بي ما نهضرش لكم عليه. دونك نتوما مازال ما نحاولوا شويه بعدا نمشي معكم هذا اوفر اي بي سوليوشن اكسيتيرا. ما ندويش عليهم دابا. دونك غادي نهضر لكم غير على البروتيكنت كارد ساوند. دونك ساوند كارد. دونك vous voyez ce sont des cartes. Voilà, ce sont des cartes PCI. دونك نشوف لكم انا ان اكزامبل اللي كنخدموا به ديجا اللي مفرر لنا في ليكول. دونك اكزامبل لا ديجيغرام مثلا 924 اكسيتيرا. ها هي غادي نشوفوا مثلا 924 في 2 ها هي. دونك سي بي سي اي. دونك سي اون كارت هادو اللي كيركبوا في وسط البي سي وكيكون عندهم هاد لو بور. هاد البور اللي كيتسمى البور ملتي بين. داكوغ. دونك كتلقى 15 بين 19 بين بور سيري اون ملتي بين. هاد لي كونيكتور ملتي بين انا غنعطيكم اكزامبل ديالو. مثلا غادي ندير هنا كونيكتور غير بور كومبروندر كومون سا سباس فيها تيب دونطري فيها تيب فوالا. دونك شي كيكون عندي الي كوم سا. دونك ها هو لو كونيكتور هذا اللي كيركب مع لا كارت اكسترن. وهنا كيوليو عندي
les points. Je vais vous expliquer comment ça se passe. Le connecteur pin, انا نحط لكم des exemples ديالو. Connecteur مثلا 15 pin. D'accord, 15 pin غادي نشوفوا البين بلوتو بلا désolé. Voilà, ها هما les connecteurs وهاد l'exemple. دونك هنا كيكون عندي possibilité bien sûr في المال والفيميل. دابا ها هو غادي يجي الفيميل وهنايا هذا راه هو هذا وفي لوطخ كوتي هنا عندي فين كنسودي مزيان. دونك كومون سا سباس في هاد القضيه. جو فوز اكسبليكي ان تروك ونهضر لكم على واحد لو طابلو وغادي نحاول نشرحو لكم دابا اون ديتاي. الوغ جو فوز اكسبليكي. دونك غادي نحاول نخدم معكم دابور بواحد لا كارت اللي هي لا بي سي اكس 11 بلس بي سي اكس 11. دونك لا بي سي اكس 11 بلس فور بي سي اللي هي هذه. دونك هنا كتشوفوا واحد هذا انا غادي نحاول نديرو لكم دابا ونشرحوه اون ديتاي. هذا سي ان طابلو. حتى لاكارت هذه شنو فيها دي كونيكتور دو 15 بين. داكوغ. دونك هاد لاكارت هاد الكارت سون هذه اللي هضرنا عليها لاحظوا فيها دو كونيكتور ديجيتال اكسيتيرا دو 15 بين. داكوغ مزيان. دونك شنو غادي نلقاو مكتوب؟ غادي نجيو 15 بين. دونك ان طابلو دو 15. Voilà, غادي نديرو un tableau de 15. Rapidement, je vais vous expliquer comment ça marche. فهمتيني؟ دونك هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 طط طط. فوالا. لاحظوا ردوا معايا البال شنو غندير هنا. عندك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. إلا رجعنا هنا باش نشرح لكم من قبيله ملي كنت كنشرح لكم داك الكونيكتور 15 بين. كونيكتور 15 بين ها هو هما انا لو نعطي ليه هادين 15 راه تيكون مرقم. دونك هذا ملي غادي نجي نشوف راه عنده ارقام. ها هو الى دي نيميرو. دونك شتيهم هادو كيكونوا مرقمين. ها 1 ها 2 ها 3 باش ملي كتجي نتا لاغيير فين تسودي عندك الارقام. دونك هاد الارقام هنا شرح لينا باش نجي نصايب داك الكابل اللي قلنا قبيله غادي يدخل باش نخرج منه لي زيكسالات. الوغ لاحظوا هذا بوغ لانالوج تو سكي انالوجيك. دونك شنو عاطيني؟ الان عاطيني ار out plus ياك ميدي in plus iOS EBU in 2 mois. ياك 2 mois. دونك هنا وورد سيل فو بلاي بلونطا. دونك هنا كما كنشوفوا كيعطيني لي ريزم. دونك هنا ملي كيعطيني ار اوت بليس دونك كنقلب على البليس كنقلب على الموا وكنقلب على جي ان دي. دونك هادو هما لي 3 بوين. هاد 3 بوين ملي كنجيب كابل ديالي ديالو سو كنسولي فات لي 3 بوين. داكوغ. شنو طرا نورمال. ديزولي كنترول زد صافي نو ريبون با. المهم هنا نعطيكم اكزامبل. ما بغاتش تعطيني هادي. دونك يعطيني مثلا في الان كيعطيني الار. شوف غادي نهضروا غير على السورتي الرايت اوت. في الان عندي ار اوت بلس ياك. وفي 3 وفي 2 عندي جي ان دي. جي ان دي هي لا ماس. داكوغ. المهم الار اوت موان غنلقى عندي في الناف هنا ار اوت موان. داكوغ.
دونك سي اون روماركي جا وحده بعضياتهم شنو عندي ها البوان شو ديال السورتي رايت ليفت يعني الصوت اللي غيخرج ليا اون رايت هادي كنديرها دونك شنو كنجي ندير من بعد كنجي كناخذ لاحظوا عندي ال1 وال2 وال9 دونك هاد ال1 وال2 وال9 ملي كنبغي ندير الكابل ديالي وكنكونيكتي اش كندير كنجي هادي هي اللي عندي هذا هو اللي عندي ان اكسلر ديالي داكوغ عندي ان اكسلر ديالي ها هو فوالا شنو عندي فيه هنا هاد الاكسلر ديالي عندي فيه عندي هنا لا ماس 1 عندي 2 داكوغ عندي 3 مزيان دابا ملي غنجي نكونيكتي هادو ملي كنجي لداك البين اللي كان بين يعني ديالي غنجي لهذا وغادي نلقى هاد الارقام الوغ الكابل اللي غادي يخرج ليا الصوت رايت اوت دونك بحال الكونيكتور خصني نديرو باش نخرج دوك لي كابل ديالي وملي غادي نخدم بهم دونك شنو غادي ندير لاماس ديالي هي غنديرها هي لاماس ديالي غنديرها اون روج ياك هي هادي غنديرون فيغ البوان شو ها هو داكوغ وغندير جون البوان فخوا مزيان الوغ ملي غنجي لداك الكونيكتور بين شنو هما الارقام اللي غنكونيكتي فيهم هنا غادي نرجع لعندي الوغ شنو عندي الار اوت بلس يعني لا يعني البوان شو دو سورتي ياك اذا البوان شو سورتي جاتني في رقم واحد اذا خصني في داك لو كونيكتور هادي غتدخل البوان شو بلس غتجي هنايا داكوغ غتجي هنايا هي رقم واحد في داك 15 بين هادي غتجي هنا رقم واحد لا ماس فين عندي جين دي هي رقم جوج دونك لا ماس غتجي في لوندغوا 2 في داك البين داكوغ او البوان 3 اللي هي البوان فخوا لا ماس بوان شو بوان فخوا اللي هي الاوت موا هي البوان فخوا غتجي في الناف انا غنجي هاد الكابل ديالي غيتكابلا كوم سا الكابل اللي غادي يمشي لي الرايت غيتكابلا كوم سا الناف هاكوغ دونك ملي غادي نجي لداك لو كونيكتور اللي عندي هو هذا اللي فيه دي ملتي بوين هو هذا تبعوا معايا اللي هو هذا مرقمين غادي نجيب داك الكابل 3 غنكوي نسودي هنايا في رقم 1 وفي رقم 2 وفي رقم 9 وغادي نجيبهم في الاخر ليكسالار وهاد ليكسالار ديالي هذا هو اللي غيكون فيه الصوت هو اللي غتكون سورتي سورتي رايت سورتي رايت داكوغ نمشيو نقلبو على السورتي ليفت السورتي ليفت فين عندي هنايا باش نكتب هادشي كلشي باش ما نطولش دونك الاوت دونك خاصني ال اوت عندي 3 فيها ال اوت موان 3 فيها ال اوت موان فين عندي ال اوت عاوتاني ليفت عندي ال اوت اوت بلس في الديس ال اوت بلس في الديس لا جين ديال بلي بروش هي الكات هنا عندي جين دي دونك هادي السورتي ليفت دونك ملي غادي نبغي نجي ندير دوزيام تروك ديالي بحال هادو باش غادي نبغي ندير ان سيستيم كوم سا فوالا ندخل سي باش نحطو ونبغي ندير غنحيد هادو نحيد هذا ونحيد هذا دونك غادي نجي باش نكونيكتيه هنايا هادي غتولي هي السورتي ليفت يعني الصوت الرايت ها فين خرج والليفت ها فين يخرج اذا البوان شو هنايا لا ماس اللي هي الان في الال مع من تخدم غتخدم مع هذه الكارت نقدر نخدمها حتى مع الدو ولكن راه ملي غادي نجيو نشوفوا لي بوين حدا بعضياتهم غتجيني الكارت هي البلي بروش دونك حيت ماس نقدر نقسمها على بليزيور دونك غتجيني هنا مع الكات لا ماس غتجيني مع الكات دو هي البوان شو اللي هي ال بلس البوان شو فين غادي يجيني ال اوت بلس البوان شو هي 10
Donc, on connectera avec 10. Voilà. Le point froid, اللي هي ال moins, فين جاتني ال out moins, جاتني في التروة. فوالا غنحطها هنا في التروة. بيان سور ساكن نوصل عندي هنايا نورمالمون توتاليتي هنايا عندي 15 بين. 15 بين وكنبدا نسودي طقطق وفي الاخر ملي كنخرج شنو كنخرج هنا اللي كنخرج في الاخر لي كونيكتور كونيكتور ديجيغرام PCX 911. مش ماشي ديرو كابل. فوالا ديجيغرام PCX 11 plus دونك ملي كنجيب سمحوا لي هذا راه في اخباركم ملي كدير الماجيسكول كيتلف. الوغ كابل ديجيغرام PCX 11 911 ديجيغرام PCX 911 pardon PCX 11 لوجيك. فوالا دونك هذا دونك هاد العمليه كلها اللي شرحت لكم دابا باش في الاخر كنخرج هاد لي تيب دو كونيكتور. ها نتوما كتشوفوا 15 بين كتدخل في لاباري هذا كيكون في بيسي لداخل وكيوليو خارجين ليا هادو وهادو ديك الساعه كنيميروطيهم انا على حساب شنو هو لو بوزوان اللي عندي. ها الاوت ها السورتي ديالي ها لونطري ديالي ها البرانسيب اللي عندي. دونك ديجا نعطيتكم لو ليان. دونك ايسي سيل فو بلي انكم تشوفوا هادشي كومون سا سباس وغنحاول ندير لكم فيديو واحد اخر اللي نشرح لكم فيه كيفاش كنصايبوه اون ديتاي. غندير فيديو وانا كنصايب هاد لي كونيكتور مع هاد لي كابل. دونك الله يخليكم حاولوا تشوفوا لا فيديو اللي عطيتكم ايسيو انكم تناقشوا هاد لو سيستيم. دونك انا غادي نحاول لو ماكسيموم بوسيبل انني ندير لكم هاد لا فيديو اون ديتاي في هادي. حاولوا تشوفوا هاد لا فيديو حاولوا تقراو داك لو لين ديال لي ديجيغرام وانا غادي نشوف من بعد نحط لكم لي ديتاي. سي فوز افي دي كيستيون نيزيتي با سيرتو نيزيتي با. دونك هاد لا نوسيون ديال هاد لي كارت سي تري امبورطون باسكو هاد لا كارت شنو كيولي عندك فيها. هاد لا كارت كتخشى في البيسي لداخل دوك ما كتبقاش كتولي الدور كتبان لك من اللور بحال كارت جرافيك بحال هادو كدير فيها لو كونيكتور وكتهنى. سي ديجا راه في ليكول مفرينها لينا دونك نخدمنا بها اكسيتيرا. دونك كتانستاليها انا غنشوف معكم كومون سا سباس ميم بلانستالاسيون ديالها ميم. دونك لا سيمين بروشين ان شاء الله اون فا كونساكري سبيسيال بور هذا. بون كاينين لي كونترول مي ميم افيك لي كونترول ان شاء الله اون فا فيغ هاد الكور. دونك اون دوا بروفيتي من هاد الوقت فهاد لو كونفينمون اللي كاين ما يدار. دونك اون دوا بروفيتي نقراو شي شويه وحاولوا انكم تعاونوا نتوما راسكم. دونك قراو شويه هادو اللي عطيتكم هاد لا نوسيون دو بي سي اكس راه فيها عندكم مثلا فيش تكنيك ديالها كما قلت لكم راه كل وحده فيش تكنيك فيها لو نومبر دي زونطري لو نومبر دي سورتي لاتونس شنو شحال سميتو الفريكونس ديشانتيوناج ديالها اكسلان. شوف هادي في اوديو فيزيون فيديو فانزين. دونك ملي غادي تجي مثلا تقرا هاد لاكارت سي كارت سون انترن بي سي جا دونك انترن هذا كتكونفيرتيسو هنا فين كدير الفريكونس فين كتنيميريزي فهادي سي اون فريكونس ديشانتيوناج دو 48 كيلو هرتز 16 بيت. Alors on a dit fréquence d'échantillonnage 44,1 c'est qualité audio, 44 c'est qualité 48 c'est qualité DVD, 96 c'est qualité Blu-ray. دونك هادو هما لي كاليتي اللي يهضروا عليهم. دونك هنا كيعطيك دونك على حساب كل وحده وشنو فيها. بحال دابا هادي مثلا بي سي اكس 80
كيعطيك لو نومبر دونتري لو نومبر دو سورتي وشحال كتفريكونسي تاع هذيك 48. كاينين وحدين اللي فيهم دابا جوسكا 96. دونك غادي نمشيو ان شاء الله في هذا الاتجاه نهضروا على هذه او اون فيغا لي ريزولتا ابري. الوغ بون جورني et courage.